السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بايمه. هاد القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني بالاساس والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا ما امكن اننا نستمروا في الماركتين اوبيراسيونيل اي بلو اكزاكتومون، غادي نحاولوا ندوزو الشابيتر نيميرو 2 وغادي نشوفوا لو بروسيسوس داشا. الوغ بالنسبه لهاد الشابيتر نيميرو 2 عارف بان بالنسبه لي ستاجير ديال التكوين المهني هذا شابيتر كيكون بين اصعب لي شابيتر اللي كيقراوها في الماركتين اوبيراسيونيل، بحكم ان هاد لو شابيتر كنحاولوا ندرسوا واحد الجانب ديال الماركتين اللي هو متعلق بداك الشخصيه ديال الكونسوماتور ولا الكومبورتمون ديال الكونسوماتور، داك التصرفات ديال الكونسوماتور، وكنحاولوا ندرسوا هذا الجانب هذا. والفكره علاش كندرسوها في الماركتين بالاساس باش اذا عرفنا نوتر كليون، اذا عرفنا حنا داك المستهلك ديالنا ولا الزبون ديالنا، فاحنا غادي نقدروا اننا نوجدوا واحد المنتوج اللي كيوالم داك الشخصيه ديالو. وطبعا هنا في هاد لو شابيتر هذا كيطرح واحد الاشكاليه كبيره، وسؤال في هذا المجال ديال الماركتين، واش حنا مخيرين ولا مسيرين. سؤال كبير، بحكم ان الناس اللي كيتعمقوا ولا الناس اللي كيدرسوا الماركتين ولا متخصصين في الماركتين، فكاريمون هاد الكومبورتمون دو كونسوماتور كي بالنسبه لهم راه موديول كامل ولا دي موديول كاملين اللي كيحاولوا يدرسوا فيهم واحد المجموعه ديال الجوانب، بروسيسوس داشا، le comportement de consommateur, les attitudes, les croyances, les facteurs اللي كيأثروا على les achats etc. دونك وهنا كتبان لنا واحد المسألة، هو أن بحكم التطورات اللي طاريه في هذا المجال هذا، ان ممكن هاد لي تكنيك ولا هاد لي ميثود يستخدموا بواحد الطريقه غير ملائمه ونفوتوا الحد. هذا السؤال بالاساس. الوغ حنا بالنسبه لنا بالنسبه لي ستاجير ديال التكوين المهني ما غاديش نتعمقوا بزاف، وغادي نبقاو غير في غادي نحاولوا نجاوبوا غير هذا السؤال هذا، وخا هو سؤال بسيط، سؤال واحد، ولكن كما غادي تشوفوا في هذا الفيديو هذا فالجواب على هذا السؤال جواب اللي هو شويه طويل ومعقد كومبليكي. دونك السؤال هو كيل سون لي فاكتور انفلونسون لاشا، شنو هما العوامل اللي كتاثر على الشراء ولا العمليه ديال الشراء ولا القرار ديال الشراء. بخلال هذا الفيديو غادي عندنا 4 ديال لي زيليمون اللي غادي نشوفوهم جميع، 4 لي جروب ولا 4 ديال لي كاتيجوري اللي هما كبار اللي كيأثروا، العوامل اللي كتأثر على الشراء. عندنا لي فاكتور كولتوريل، عندنا لي فاكتور سوسيو، لي فاكتور بيرسونيل، لي فاكتور بسيكولوجيك. بغيتكم تشوفوا هاد لي فاكتور هادو باش تعقلوا عليهم بحال دونطونوار، كندوزو من العام للخاص. ملي كنقولوا لي فاكتور كولتوريل كما غادي نشوفوا جميع، فهما دي فاكتور عوامل اللي متعلقه بالمجتمع كامل. ملي كنقولوا لي فاكتور سوسيو، هنا العوامل اللي متعلقه ماشي بالمجتمع ولكن بالعلاقات الاجتماعيه ديال المستهلك مع المحيط ديالو. من وراها غادي ندوزو لي فاكتور بيرسونيل اللي متعلق دي فاكتور اللي متعلقين بالشخص بحد ذاته، قبل ما ندوزو لي فاكتور اللي عندهم علاقه بالشخصيه ديال داك الشخص. الوغ تو دابور غادي نشوفوا لي فاكتور كولتوريل. احنا طبعا on va essayer d'apporter une définition ديال لا كولتور، شنو كنقصدوا بلا كولتور. Alors la définition خديتها من ويكيبيديا. En philosophie, le mot culture désigne ce qui est différent de la nature. ما ندخلوش حنا في هنايا في ديفينيسيون فيلوزوفيك ما نتناقشوش فيها، ولكن اللي كتهمني في هذه لا ديفينيسيون كتهمني لا بارتي اللي متعلقه بلا سوسيولوجي. دونك en sociologie, la culture est définie de façon plus étroite comme ce qui est commun à un groupe d'individus et comme ce qui le soude, c'est-à-dire ce qui est appris, transmis, produit et créé. Donc هنا ملي كنقولوا في لا سوسيولوجي لا كولتور هي بحال واحد المجموعه ديال الاشياء اللي كتقاسمها واحد المجموعه ديال الاشخاص، وتلك الاشياء هي اللي كتجعل ان هاد الاشخاص مجموعين. دونك
وهنا شنو هما هاد الاشياء يعني كما غادي نشوفوا يعني باغ لا سويت بحال مثلا يقدر يكون الدين، يقدر يكون مثلا الثقافه ديال واحد المجتمع ولا التقاليد ديال واحد المجتمع. يعني هاد المسائل هذه، هاد المنظومه ديال القيم اللي كتجمع لنا بين الاشخاص واللي كتجعل هاد الاشخاص مجموعين على حاجه وحده. دونك حنا بالنسبه لنا في الماركتينغ ملي كنجيو ندرسوا هذا الجانب اللي متعلق بلي فاكتور كولتوريل، فاحنا كنركزوا بالاساس على لا كولتور، كنركزوا على لي زافيلياسيون سوسيو كولتوريل وكنركزوا على لي كلاس سوسيال. بالنسبه لا كولتور دونك هنا كنهضروا على المجتمع عموما. بالنسبه لي زافيلياسيون سوسيو كولتوريل هنا كنهضروا بالخصوص يعني داك الشخص العلاقات ديالو مع واش يعني كينتمي من مجموعات اثنيه ولا مثلا مجموعات يعني ديال الاشخاص اللي كتنتمي لواحد العرق معين اتسيتيرا. ومن بعد لي كلاس سوسيال دونك هنا رؤيه واحده اخرى اش من طبقه، واش مثلا الطبقه اللي هي ميسوره ولا الطبقه المتوسطه اتسيتيرا. دونك يعني هنا الفكره ان ملي كنجيو ندرسوا لي فاكتور كولتوريل فاحنا كنركزوا على هاد ثلاثه ديال العناصر. السؤال هنا اللي مطروح هو علاش يعني الماركتينغ كيهتم بهذا المجال هذايا. كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو اننا قبل ما نطرحوا واحد المنتوج خصنا داك المنتوج نادابطيوه يعني على حسب داك المجتمع اللي حنا غادي نصيفطوه له ولا غادي نبيعوه له. بحال مثلا جو دي نيمبورط كوا المنتوجات الغذائيه حلال باغ اكزومبل، فكناخذوا في عين الاعتبار بان المسلمين راه ما غاديش ياكلوا يعني واحد المنتوج اللي ماشي حلال. دونك حنا خصنا نحترموا داك المعايير كامله باش ان المنتوج ديالنا يكون حلال باش نقدروا نبيعوه للمسلمين. دونك يعني هذه الفكره بالاساس. دونك اذا سينو راه يعني اذا ما كانش الماركتينغ ولا الديبارتمون ماركتينغ ما دخلش في عين الاعتبار هذه المساله هذه، فهي فينالمون غادي تبدا يعني تبيع المنتوجات تصيفطهم للاسواق اللي ما كتحترمش هذاك المعايير ولا ما كتحترمش دوك الاثنيات ولا التقاليد ديال دوك الاسواق. دونك فينالمون داك المنتوج ما غاديش يتمشى وما غاديش يتباع. دونك هذا الجانب الاول ولا يعني لا بروميير كاتيجوري اللي كنسموها كاتيجوري دي فاكتور كولتوريل. دوزيام كاتيجوري لي فاكتور سوسيو. هنايا قلنا دوزنا بالشخص يعني في المجتمع، دوزنا العلاقه ديال الشخص مع الناس اللي كيعرفهم. Donc les facteurs sociaux sont centrés sur les relations interpersonnelles qui jouent un rôle important en matière d'achat. Il s'agit des groupes de référence et des statuts et rôles qui leur sont associés. Alors شنو الفرق بين les groupes de référence؟ انا في لي جروب دو ريفيرونس يمكن نفرقوا بين جوج ديال لي جروب. انا لي جروب بريمير وانا لي جروب سكوندير. لي جروب بريمير بحال مثلا لا فامي، لي فوازان، يعني لي زامي ديال ولا لي كوليك دو ترافاي. وعندنا لي جروب دو ريفيرونس اللي كنسميهم لي جروب سكوندير بحال لي اسوسياسيون اي لي كلوب اللي كينتمي لهم داك الشخص. وهاد لي جروب دو ريفيرونس كيكون عندهم تاثير على لي زاشا. وحنا هاد المساله هذه يعني بديهيه وراه كنعرفوها. شحال من مره كنبغيو نشريو شي مساله ولكن لا فامي كتدخل لا دير هذه لا من افضل دير هذه لا من او الاخ الكبير ولا الاب ولا الام اتسيتيرا. دونك هنايا يعني لي فاكتور سوسيو ولا العلاقات ديالنا مع اشخاص وحدين اخرين فهي كتاثر على المشتريات اللي كنشريوهم. لا ميم شوز بالنسبه لي ستاتيو لي رول. دونك ان انديفيدو في بارتي دو نومبرو جروب tout au long de sa vie, famille, association, club. La position qu'elle occupe dans chacun de ces groupes est réglementé en fait par un statut ou la régie par un statut auquel correspond un rôle. يعني هنا عاوتاني الفكره ان كنلعبوا ادوار. بحالاش هاد الادوار ولا لي ستاتيو بحال مثلا مدرس كيقري في واحد المدرسه. دونك لو فيت انه كيقري في داك المدرسه فكاين التاثير ديال داك المحيط اللي هو كينتمي له على المشتريات ديالو ولا بحكم العمل ديالو في داك المجال. فهاد الشيء كيحتم عليه انه يشري واحد النوعيه معينه ديال المشتريات. يعني هذه الفكره عموما بالنسبه لي فاكتور سوسيو. دونك دوزنا هنا لي فاكتور كولتوريل لي فاكتور سوسيو. troisième groupe ou la troisième catégorie des facteurs, les facteurs personnels. Alors les décisions d'achat sont également influencées par les caractéristiques personnelles de l'acheteur et notamment l'âge et le cycle de vie, la profession, la position économique, le style de vie, la personnalité et le concept de soi.
راه مثلا كاين ملي كنكونوا في واحد السن معينه، مثلا سيليباتير، كان الطريقه ديال الاستهلاك ديالنا كتكون مختلفه. يعني اذا كانت عندنا الامكانيات فاحنا ما غاديش نطيبوا في الدار، غادي نحاولوا نستهلكوا غير في الزنقه، بزاف ديال الامور. دونك ولكن ان سيغتان مومون يعني غادي نديروا اون فامي، غنديروا اولاد، دونك هنا غيتبدل هذه المساله هذه. وطبعا هذه المساله كتغير واش حنا في مدينه كبيره ولا في مدينه صغيره. لا بروفيسيون، المهنه كذلك كما قلت قبيله ليكزامبل ديال المدرس، ان يعني كاينين بعض مثلا الناس اللي خدامين في السياحه ولا الناس اللي خدامين في لي زوتيل. دونك هاد الناس هادو مايا يعني عندهم واحد مفروض عليهم يعني واحد طريقه معينه في الاستهلاك. لا بوزيسيون ايكونوميك، لو ستيل دو في. كاين بعض الاشخاص اللي مثلا كيقول لك لا انا غادي نتبع، انا هذا الستيل دو في ديالي مثلا جو دي نيمبورط كوا، بحال اللي كتسمعوا الناس مثلا النباتيين اللي ما كياكلوش اللحوم، سي ان ستيل دو في. دونك الناس يعني وبحكم انهم كينتميو لذاك الجروب واللي كيامنوا بهذه الطريقه ولا هذا هو لو ستيل دو في ديالهم، دونك هادشي كياثر على المشتريات ديالهم وخلاص. لا بيرسوناليتي، لو كونسيبت دو سوا، وهذه اللي غادي ندوزو لها كاتريام كاتيجوري، دونك لي فاكتور بسيكولوجيك. الوغ ملي كنقولوا لك لي فاكتور بسيكولوجيك، دونك هنايا 4 mécanismes clés interviennent dans la psychologie d'un individu. Dans la motivation, dans la perception, dans l'apprentissage et l'émergence de croyances et d'attitudes. وهاد 4 ديال العناصر بغيتكم تشوفوهم بحال ان بروسيسوس، بحال اون ديمارش. يعني اذا باقيين عاقلين معايا في الفيديو الثاني اللي كنا طرحناه في يعني في الماركتينغ اوبيراسيونيل، في لي كونسيبت دو باز، كنا هضرنا على الفرق بين بيزوان اي ديزير. دونك هنا الفكره ان انا محتاج مثلا جي سواف، فيا العطش، مي شكون اللي غادي يدفعني باش انني نمشي يعني نلبي هذه الحاجه ونشرب؟ دونك هذه المساله دي اللي كنسميوها لا موتيفاسيون. D'accord? La motivation est dans un organisme vivant la composante ou le processus qui règle son engagement pour une activité précise. Et l'on détermine le déclenchement dans une certaine direction avec l'intensité souhaitée et on assure la prolongation jusqu'à l'aboutissement ou l'interruption. يعني هنا الفكرة ديال la motivation يعني في la psychologie هو أن هي داك العامل اللي كيدفعنا باش أننا نلبي واحد الرغبة معينة. D'accord? Donc هذه الفكرة ديال la motivation. Mort la motivation, كتجينا la perception. Un individu motivé est prêt à l'action. يعني واحد الشخص اللي هو comment dirais-je يعني motivé عنده داك la motivation، فهنايا كيكون مستعد انه يدوز l'action. La forme que prendra celle-ci, c'est-à-dire de l'action, dépend de sa perception de la situation. La perception est le processus par lequel un individu choisit, organise et interprète les éléments d'information externe pour construire une image cohérente du monde qui l'entoure. 3 mécanismes permettant d'expliquer pourquoi le même stimulus peut être interprété de multiples façons. La perception هي طريقة كيفاش حنا كنشوفوا يعني العالم ولا المحيط اللي كيحيط بينا. دونك هنا الفكرة ديال هاد لا بيرسيبسيون هو ان كاينين يقدر يكون لو ميم ستيمولوس، يعني نفس الحافز، مي حنايا كاشخاص مي غادي نستقبلوا داك نفس الحافز ممكن نتعاملوا معاه بثلاثه ديال الطرق. دونك وهنا شكون اللي كيجعل هذه المساله يعني اننا نتعاملوا معاه بثلاثه الطرق؟ هما هاد لي 3 ميكانيزم اللي كنسميوهم لاتونسيون سيليكتيف، لا ديستورسيون سيليكتيف، لا ريتونسيون سيليكتيف. الوغ بالنسبه للاتونسيون سيليكتيف، هنا الفكره شنو هي؟ هو ان الاشخاص مثلا العاديين ولا الاشخاص ولا المستهلكين عموما كيتلقاو واحد المجموعه ديال يعني لي ستيمولوس ولا المحفزات، يعني ملي كيتلقاوهم ففينالمون داك المستهلك كيدير واحد عنده بحال واحد العمليه كيدير ديال الفلتراج، كيفلتري غير دوك لي ستيمولوس اللي هما كيهموه. هنا ليكزامبل باش نوضح لكم المساله هو باغ اكزامبل بعض المرات كيكون شي واحد باغي يشري يا اما تليفون جديد ولا بيسي جديد، مي قبل ما كان باغي يشري داك هذا البيسي ولا هذا التليفون ما كانوش كيبانوا له الحق
ملي بدا كيفكر في المساله مي غادي يخرج يعني الزنقه يبداو يبانوا له الاشارات غادي يبداو يبانوا له واحد مي غيبدا يدخل الانترنت يتسارى يعني غادي يبداو يطلعوا له كذلك الاشارات ديال على داك على الماركر اللي كيتسارى عليها ولا اللي باغي يشريها. دونك هنا الفكره شنو هي هو ان لي ريسبونسابل ماركتين ولا ديبارتمون ماركتين خصهم يعرفوا يعني لي سورس ولا كيفاش يديتيرمينيو يعني يعرفوا دوك لي بيزوان اولا هاد لي بيزوان ديال هاد لي كونسوماتور باش فينالمون يبداو يدوزوا لهم دي ميساج بوبليسيتير اللي كيهموهم. خلاص في الانترنت هاد المساله دابا رجعت عاديه، هو ان لو فيت انك ملي كتدخل لجوجل وكتسارع على شي حاجه فجوجل اوتوماتيكمون كيميموريزي داك الحاجه اللي كتسارع عليها، وملي كتدخل لي زوط ريزو سوسيو ولا كتبحث في بلايص وحده اخرى كيبداو يطلعوا لك الاشارات غير على داك الحاجه. دونك هذاك سي ان ستيمولوس. وهنايا دونك الفكره هي اننا كنشتغلوا على هاد يعني لا لاتونسيون سيليكتيف. لا ديستورسيون سيليكتيف شنو كنقصدوا بها هنا؟ لا ديستورسيون سيليكتيف هو ان لي ريسبونسابل ماركتين كيخصهم يردوا البال واحد المساله معينه، هو ان لو كونسوماتور يعني واخا يتلقى داك الستيمولوس مي الطريقه ديال التاويل ديالو يقدر بعض المرات يديفورمي لانفورماسيون باش تماشى مع يعني العقليه ديالو ولا الطريقه ديال التفكير ديالو. دونك هنا الفكره هو اننا يعني خصنا دوك لي ستيمولوس كلما اشتغلنا عليهم بواحد الطريقه يعني اللي رجعوهم نوتر وبساط في لابريونسيون ولا في لا كومبريونسيون، بهذه الطريقه هذه دونك داك البروسيسوس ديال ديفورماسيون ما غاديش يتطرح. وبالنسبه لا ريتونسيون سيليكتيف المساله الثالثه هو ان لو فات حنايا الذاكره ديالنا قصيره بزاف، ودونك الفكره شنو هي هو اننا كما هذه المساله كما قلت يعني في ليكزامبل ديال سور انترنت غادي نبومبارديو داك الشخص بلا بوبليسيتي باش فينالمون يعني يقتنع في الاخر ويدوز لا ديسيزيون داشا. الوغ من بعد ما شفنا هاد يعني النقطه ديال لا بيرسيبسيون، النقطه الثالثه اللي غادي نشوفوها l'apprentissage. Alors on appelle apprentissage les modifications intervenues dans le comportement d'une personne à la suite de ses expériences passées. La plupart de nos comportements sont appris. La théorie de l'apprentissage s'appuie sur 5 concepts: le besoin, le stimulus, l'indice, la réponse et le renforcement. الفكرة ديال l'apprentissage هو أن عاوتاني داك المستهلك داك لو كونسوماتور يعني القرار ديال الشراء ديالو كيبنيه على حكم التجارب اللي دوزهم قبل. بعض المرات ممكن نلقاو واحد المستهلك اللي مشى يشري واحد المسألة واحد المنتوج معين، ولكن بحكم أن ملي مشى يشريه ما يعني كندوز اون تري موفيز اكسبيريونس، دونك اوتوماتيكمون كيدير كروه حمراء على داك المنتوج. واخا يجيو من بعد يصلحوا المساله بالنسبه له القرار ديال الشراء فهو مبني على هذاك ليكسبيريونس باسي اللي كانت اون تري موفيز اكسبيريونس. والعكس صحيح، يعني اذا كندوز اون اكسبيريونس اللي هي بوزيتيف ولا مزيانه دونك هنا غادي يشجعوا انه يعني ياخذ قرار ديال الشراء غابيدمون بلا ما يفكر بزاف. Quatrième point, donc les croyances et attitudes. Donc à travers l'action et l'apprentissage, l'individu forge des croyances et développe des attitudes. Donc هنا l'apprentissage راه كنكونوا في ذاك الجانب اللي كنسموه في العقل الواعي ولا ماشي في العقل الباطن، في الانكونسيونس في لا كونسيونس. دونك ولكن بحكم ان ذاك البروسيسوس يعني l'apprentissage مره على مره كيتزاد مره على مره كيتزاد، العقل اوتوماتيكمون كيدوز هذه المساله للعقل الباطن. دونك ملي كندوزوها كيسكون في اون ديفلوب دي كرويانس اي دي اتيتود. وهذه الاشكاليه هو اننا ممكن نلعبوا على لا بيرسيبسيون، ممكن نلعبوا على يعني لابرونتيساج. بحالاش نلعبوا على لابرونتيساج؟ اذا كنا غادي نلونسي واحد المنتوج جديد فاحنا غادي نحاولوا ما امكن ان لي كليون اللي غادي يجيو عندنا يدوزوا احسن اكسبيريونس ممكنه. علاش؟ لان من بعد على داك لابرونتيساج فهما غادي يبنيو دي كرويانس وغادي يبنيو دي اتيتود. وخا من بعد يعني يسمعوا شي هضره ماشي هي هذيك على داك المنتوج ديال المنتوج، فاذا رجعنا هنا لهاد لا ديستورسيون سيليكتيف فهنا لو كونسوماتور غادي يقول لك لا داك المنتوج بالعكس انا راه مشيت داك المره وتهلاو فيا وداروا وفعلوا وتركوا ايتترا. دونك يعني هنا هذه المساله عموما دونك اون كرويانس كوريسبون ا ان élément de connaissance descriptive, une attitude résume les évaluations positives ولا négatif. دونك
هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. كان شويه طويل، دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا بزاف. حاولنا نجاوبوا على سؤال واحد، وكما لاحظتوا بان غير هذا يعني السؤال الاجابه ولا الجواب على هذا السؤال كان جواب اللي هو طويل. وكما قلت لكم ان الناس اللي عندهم تخصص ديال اللي كيديروا التخصص ديال الماركتين، فهاد الماتير ولا هاد الشابيتر اللي حنا بروسيسوس داشا ولا الكومبورتمون دو كونسوماتور بالنسبه لهم راه كيكون تخصص ابار ولا موديول ابار، يعني كيقراوه عام ولا على عامين، يعني باش يتعمقوا في هاد لي تكنيك في هاد لي كونسيبت كاملين. وفينالمون كما قلت لكم انا لو ريسبونسابل ماركتين خاصو يعرف هاد الشيء باش يادابتي داك لو برودوي ديالو. دونك نتمنى تكونوا انكم استفدتوا معايا بزاف في هذا الفيديو. اذا كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما واضحاش نتمنى انكم تخليوه لي في الكومونتير، ومن هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم بالف الف خير.